فشل ذريع في حماية الشعب الجزائري، سياسات عاجزة والمواطنون يعانون في صمت، منازلهم مهدمة وشوارعهم غارقة، آلاف الأسر محاصرة والمواطنون يتركون وحدهم لمواجهة الكارثة بوسائل بسيطة. الفيضانات كشفت الوجه الحقيقي لفساد الكبرانات الذين يختبئون وراء الدعاية الكاذبة. لا خطا، لا تدخل، ولا حماية، ولا أي استعداد، كل شيء يترك للجهود الفردية. زيد ها كل مروك، احنا رانا في مروك، احنا رانا في غزه، احنا رانا في غزه. اللي قلت رانا، اللي قلت الجزائر الجديده، وراها الجزائر الجديده، وراها الجزائر الجديده. رانا خرجوا، رانا مغبنه. زليزان، واد سوا، حي ساطات، سكن فوضوي، الناس راهي تعاني في صمت. الناس راهي من التسعينات يعانوا هنايا، من التسعينات، راهي من التسعينات الناس تعاني هنايا. ها وعلاه تبون، علاه، ها شوف تبون، شوف شوف تبون، شوف. هيا وتحوسوا على الجزائر وتقولوا لنا الجزائر بيضاء والجزائر الجديدة. ياه، ها الجزائر الجديدة، ها هذيك الناس تعوم، هذيك الجزائر الجديدة. ها وشاه، ها وعلاه، ها وعلاه، ها هذا خلى ولاده، ها ولد عمي، ها.